السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام، متابعين قناة ملعب الكورة. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد هنتكلم فيه عن مجموعة اليمن للناشئين وترتيب المجموعة بعد انتهاء الجولة الثانية وبعد انتهاء مباراة فيتنام وميانمار. حابب أكلمك عن كل شيء بالتفاصيل، وكمان هكلمك عن حسابات التأهل للمنتخب اليمني كأول لهذه المجموعة. ولكن قبل ما أبدأ كلامي معاك، حابب إنك تصلي على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. ولأول مرة تشوفنا يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش تدعمنا باللايك أو الإعجاب بالفيديو عشان يوصل لأكبر عدد وينتشر للجمهور اليمني في كل مكان. يلا نكمل الحلقة بعد الفاصل عشان فيها كلام كتير. عزيزي المشاهد، عزيزي المستمع، حابب اقول لك ان المنتخب اليمني في فيتنام بيأدي تصفيات كأس آسيا 2025 في السعودية، ولحد دلوقتي ماشي بنمط مميز جدا وماشي برتم عالي وكيرف عالي للمباريات. بدأ اول مباراة بنتيجة ثقيلة جدا على منتخب ميانمار 6-1، نتيجة ريحته في جدول الترتيب بفارق الاهداف. كمان في نفس اليوم منتخب فيتنام المنافس الاول ليك هو وكرغيزستان اتعادلوا 0-0، فهم عطلوا بعض وخلوك متصدر المجموعه الى حين جاءت الجوله الثانيه اليوم. منتخبنا قدر يكسب منتخب كرغيزستان 3-2 في مباراه كانت عصيبه جدا وقويه جدا في بعض الاوقات، ولكن كانوا رجاله وقدروا يخطفوا الثلاث نقاط، لان انت كده كده مأمن نفسك بالاهداف في المباراه الاولى حتى لو نتيجتها ممكن تتلغي. وبيجي دلوقتي منتخب فيتنام يجدد آماله في ترتيب هذه المجموعة ويخطف 3 نقاط غالية جدا، ولكن بفوز في آخر آخر 10 دقائق تقريبا أو آخر تلت ساعة تقريبا من المباراة قدر إنه يسجل هدفين على منتخب ميانمار. لو هنتكلم فنيا منتخب اليمن أفضل بكتير من منتخب فيتنام. طيب نتكلم الأول عن ترتيب المجموعة بعد النتيجة اللي أنا قلت لك عليها دي. منتخب اليمن في المركز الاول 6 نقاط ومسجل 9 اهداف وعليه 3، ليه 6 اهداف. منتخب فيتنام من مباراتين ليه 4 نقاط، تعادل مباراه وكسب مباراه، وليه فرق اهداف 2 فقط، سجل 2 ومعليش اهداف. وبعد كده كرغيزستان وميانمار خلاص خرجوا من الحسبه خالص، وغالبا ميانمار هي اللي هتبقى حصلت هذه المجموعه. طيب تمام، بعد ما شفنا جدول الترتيب حابب اقول لك ان منتخب اليمن قدامه فرصه من 2 او فرصتين للصعود كمركز اول، وهو اما الفوز على فيتنام وفي الحاله دي يبقى عندك العلامه الكامله خلاص ما حدش هيكون حصلك، او التعادل وفي الحاله دي يبقى عندك 7 نقاط وفيتنام هيكون عندها 5 نقاط، هم بقى يدخلوا في حسبه الفريق الثاني بعيد عننا. احنا المطلوب مننا المباراه اللي جايه شويه تركيز، نقدر نكسب او نتعادل. لازم الكابتن سامر فضل يجدد الدوافع عند اللعيبه ويخلق لهم دوافع جديده ويخلق لهم روح وعزيمه جديده للمباراه اللي جايه، كانها اول مباراه في التصفيات، كانك بتحط رجلك لسه في التصفيات. كمان حابب اقول لك ان مستوانا افضل بكتير من فيتنام. لازم اللعيبه تصدق نفسها وتعرف ان مستوى منتخب فيتنام اقل بكتير من ما انت متوقع. على مستوى النتائج حتى انت كسبت ميانمار 6، هو ما قدرش يسجل فيه غير هدفين في اخر المباراه. انت كسبت كرغيزستان وسجلت فيهم 3 اهداف بغض النظر عن الاهداف اللي دخلت فيك، ولكن قدرت تسجل فيهم 3 اهداف، هو ما قدرش يسجل فيهم ولا هدف. فبالتالي انت تقدر حتى مستواهم. انا اتفرجت النهارده على مباراه فيتنام، اتفرجت على بعض الاوقات منها، الفترات منها، لا منتخب فيتنام ما عندوش اللعيبه اللي بتخلص، ممكن يكون عنده دفاع متميز شويه، ولكن انت عندك خط هجوم بيقدر يسجل، وسجل لحد دلوقتي 9 اهداف في المجموعه، في حين اقرب منافس ليك مسجل 2 هدف فقط لا غير. فبالتالي انت اقوى وصدق نفسك، وكابتن سامر لازم يشتغل على النقطه دي ويجدد دوافع ويظبط خط الدفاع، لان احنا مشكلتنا كلها في الدفاع. مشكله المنتخب اليمني فقط دفاعيه، بالنسبه للهجوم بنعرف نسجل. اتمنى الكابتن سامر فضل ياخد باله من الكلام ده، وباذن الله تعالى انا واثق من فوز المنتخب اليمني على فيتنام، وهنحتفل بال9 نقاط باذن الله تعالى. مش هنصعد ب7، هنصعد ب9 باذن الله تعالى. شكرا لكم.